مرحبا. السلام. اخوان المغاربة السلام عليكم. اخواني في هذا الفيديو كنستسمح على الالفاظ النابيه اللي تلفظ بها واحد الكلب، واحد الوش من الاوباش اللي تكلم عليهم الحسن الثاني. فالاخوان كما كتشوفوا في la vidéo هذه اللي تشطب بها الارض راه هو الدم ديالكم، راه الراية المغربية هذه. فالاخوان من هذا المنبر كنسول راسي وكنسول المغاربة كاملين بصفة عامة، المغاربة والمغربيات، ما كنهضرش انا على الاحرار، كنهضر على المغاربة. كاينه واحد الطبقية في المغاربة اللي كنسولهم وكن poser لهم هاد la question، واش عندكم معرفة بحق الوطنية ولا لا؟ واش كتعرفوا ماهية الوطنية الاخوان؟ واش عباد الله رايه اللي تهضر عليها الدم المغربي وفي الاخر كيجي خانز ديال الخلا حاشاكم وكيشطب بها الارض؟ ففينك السي المهداوي اللي اليوم صابح في العيد، صابح في الحسيمه، كتدق عليهم في الديور وكتواسيهم، ما بقاش فيك الحال؟ ما عمرك تكلمتي على هذا المنظر هذا اللي طرا مؤخرا في la manifestation ديال بلجيكا، هذه غير يومين هذه. لعنكم الله الى يوم الدين يا ولاد، استغفر الله العظيم. فمن هذا المنبر الاخوان كنقول لجميع المغاربة والمغربيات الله يجازيكم بخير، تعبيرا عن حبنا للوطن ديالنا كل شيء يدير الراية ديال المغرب في ال profil ديالو. الله يجازيكم بخير الاخوان، راه مجاني هادشي، راه ماشي بالفلوس ولا مجاني، c'est gratuit. انسان يدير profil ديال في ال profil ديالو يدير الراية المغربية حبا، وباش نبينوا للخون والكلاب بان الراية المغربية راه الهوية ديالنا واللي jamais غادي نتنازلوا عليها. Alors الاخوان من هذا المنبر الله الوطن الملك، وتحية نضالية. السلام عليكم.